السلام عليكم البنات. شوف الفيديو هذا عندي شحال وانا نحب نديرلو المونتاج، نحب نديرلو la voix off، نحب هكا. المهم تلفت لي فيه. شوفوا بكم البنات، اقسم لكم بالله ما على باليش اليوم بالك كي شت هذه طيوبه ام البنات عودت لي حسابات بزاف في راسي. شوفوا ما شاء الله كانت ام لست بنات، وكانت ام ما شاء الله كل واحد يتمنى يعيش المعيشة تاعها. كانت ام مرتبه نظيفة، دارها تبان النقي يهدر في دارها، بنوتاتها كانوا ما شاء الله سبحان الله. شاء القدر انها تروح لتركيا تبدا دارها ما عندهاش بزاف ملي سكنتها، دارها ما عندهاش بزاف ملي سكنتها، ما عندهاش بزاف ملي سقمتها. سبحان الله شاء القدر انها تضرب الزلزلة في تركيا، ال bâtiment كامل ما تهبط على دارها برك. يعني المتضرر الدار اللي متضرره بزاف هي دار طيوبه. شوفوا دوكا عندها شحال ملي ضربت الزلزال. انا ما باش انا الفيديو هذا وقتاش راح نحطه، parce que انا نفسيتي راهي تعبانة من طيوبه، نكذب عليكم البنات والله العلي العظيم غير نفسيتي راهي تعبانة. واش نقول لكم البنات، شوفوا انا بعد واش شفت ما نعرف بالك تكون راهي حيه بالك تكون راهي ميته، ولكن هما قالوا بلي جبدوا زوج بنات متوفيين، يعني راحوا لها زوج من فلذة كبدها. صح انا ما عنديش دراري بالك يقولوا ما تحسش، بصح نحس. شوفوا راحوا لها زوج من ولادها، بالك تكون راحت صغيرة، parce que صغيرة صغيرة مسكينه، شحال راح تقعد 7 ايام تحت الانقاذ. بالك هي قدره ربي تفوق كل واحد، ولكن تبقى شغل حنا الحسابات اللي نديرو عندهم دوكا 7 ايام ولا 6 ايام ملي ضربت الزلزال، يتسمى نقولوا 99% اذا ماشي 100% يكونوا كامل توفاو. imaginez يتوفاو كامل تقعد هي، يعني الله المستعان. شوفوا حسرة القلب اللي راح تكون فيها. صح c'est vrai اللي يقول لك العين واعرة، صح والله العظيم اللي يذبحوا عليه العرب والله ما يروح بعيد والله. هباكم سبحان الله في la période اللي دخلت في اليوتيوب تشهرت ولاو العباد كاع يهضروا عليها. انا كنت نتبعها في التيك توك وهما العباد كامل ولاو طيوبه ام البنات، طيوبه ام البنات. غير ما دخلت في اليوتيوب مسكينه ضربوها بعيد بعين قرمدوها يا جدكم الله المستعان. والله غير عند ما شوفوا اللي قال لك الا ذبحوا عليك العرب ما تطولش. المهم البنات انا قصتها راهي بزاف مأثره فيا، نكذب عليكم. يعني ان شاء الله تكون سلكت هي وراجلها وولادها، مع انهم قال لك زوج جبدوهم متوفيين، وبزاف اللي راهم يقولوا طيوبه ولادها وراجلها متوفيين. شوفوا انا زعما هكا انا لو كان يموتوا ولادي لا من الاحسن نموتوا كاع والله العظيم. هي الموت حق علينا اذا ماتوا ولادها، يعني ان شاء الله انا ما نتمنى الموت حتى لواحد parce que الموت واعرة، ولكن واش الا مات ولادها واش حتقعد دير؟ واش حتقعد دير فلذة كبدها ما كاش. واش تقعد دير وهي تفكر كيفاش مات ولادها تحت الزلزال؟ يعني احنا ماناش ارحم من ربي سبحانه، اكيد رحمه ربي فاقت كامل العباد، وين جات مع رحمتنا على بالنا بلي ربي سبحانه راه عارف واش يدير. اللهم لا اعتراض لحكمك، احنا ما راناش نقولوا، ولكن شغل انا راني حاسه زعما تكاكا بفاميلتها ولا بها هي اذا عاشت. المهم فيها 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 صعيب الحال. يعني جوزنا احنا هنا في الجزائر، يعني عامة جوزنا الزلزال، نعرفوا واش معناتها بلا زلزال، بلا ما نعرفوا، بلا ما نكونوا جربناها. مثلا نقولوا ما جربناهاش ما حضرناش فيها، ولكن مجرد ما تشوفيها كعيله باكملها، يعني مرا كانت ما شاء الله عباك صح تشوفي هذيك تقولي العين، تقولي صح العين حق، يعني صح العين تدي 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 تدي، يعني بنوته اموره كيما هكا، يعني الله المستعان تكون تحت الانقاض، تشوف بنتها بالك تبكي، تشوف بالك راجلها يتوجع، بالك حاجة كيما هذه. صح فيها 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 الم البنات. انا واش نقول لكم البنات، ادعوا لها كامل كيما راكم هنا كامل، ادعوا لها ان شاء الله، ان شاء الله ربي يكون معاهم، ان شاء الله ربي يخفف عليهم. اذا ماتوا ان شاء الله ربي يرحمهم برحمته الواسعة، واذا كانوا حيين ان شاء الله ربي يخفف عليها الالم اللي راهي فيه، parce que زوج بنات راهم ماتوا البنات. ان شاء الله ربي يكون معاها ويرفد عليها، والحمد لله حاجة من عند ربي احنا ما نهربوش منها. عندي طلب منكم البنات، ان شاء الله كل واحد راه مريض ادعوا له ربي شافيه، ادعوا له لكل مريض ربي شافيه، كل واحد بعد على اهله ان شاء الله ربي يردو بخير. وعبكم الدنيا ذي ما فيها والو، اقسم بالله ما فيها والو، فيها الصحة، الواحد كيكون بصحته ويكون مهني، هذيك الدنيا وما فيها. ما نقولوش هذيك عندها وانا ما عنديش، هذيك راح تبعد وانا مازالني قريبه، هذيك تزوجت انا ما تزوجتش، هذاك عنده دراهم انا ما عنديش، وهذيك عندها ولاد. شغل حنا عايشين هنا، هذيك عندها دراري وعندها راجل وعندها دار، الدنيا وما فيها. شوفوا في لحظة رقدوا ما صبحوش كامل، عائلة باكملها. يعني الحمد لله، والله اللهم لا اعتراض، الحمد لله الحمد لله. حتى لو كان جات فيا انا في دارنا في ماليا نقول الحمد لله. انا jamais في حياتي اعترضت على حكم ربي سبحانه، واللي يعرفني يعرفني مليح. نقول لكم البنات استسمح على الفيديو هذا، استسمح، مع اني يمكن نحطه يمكن ما نحطوش، ولكن اذا حطيته سمحوا لي بزاف البنات. نتمنى منكم، نتمنى منكم ادعوا لكل واحد راه مريض، ربي يشافيه وربي يرفد عليه وربي يكون معه ان شاء الله. شوفوا البنات، ادعوا لبعضنا، ادعوا لبعضنا. شوفوا رانا داخلين على شهر الخيرات، شهر شعبان ورمضان، انا نعرفوا كم الخيرات اللي فيهم. ندعوا لبعضنا البنات، وما تنسوش، ما تنسوش اي واحد مريض ان شاء الله ربي يشافيه، ان شاء الله ربي يشافيه، ان شاء الله ربي يشافيه، وربي ان شاء الله يصبر كل واحد على حاجة ماشي مليحة راهي فيه. والحمد لله الحمد لله، كل حاجة عطانا ربي الحمد لله. ولكن حبيباتي نتمنى في هاد الايامات، نتمنى حاجة هكا راهي في خاطري، قولوا امين، قولوا امين انه ربي يحققها وربي يشفي كل مريض ويرجع كل غريب لماليه. وسمحوا لي البنات، سمحوا لي، يمكن اني راني انا تعبانة، انا ولا غير راني تعبانة البنات بهذا الفيديو هذا. انا دي نقول لكم البنات ادعوا لبعضاكم وحبوا بعضنا، نحبوا بعضنا، ندعوا لبعضنا البنات. ان شاء الله ربي يرفد الضر على كل واحد، وربي يفرج على كل واحد. وطيوبه ان شاء الله ربي يرحمها، اذا راهي ميت ان شاء الله ربي يرحمها، واذا راهم تحت الانقاض عفوا، ان شاء الله ربي يكون معاهم وربي يخفف عليهم، ورحمة ربي واسعة، رحمه ربي واسعة. كل ما هنالك ابتلاءات تجينا لازم نصبروا عليها، وكل ما هنالك انه ربي راه يختبر فينا في هذه الدنيا، احنا في الدنيا هذه ربي سبحانه راه يختبر فينا، لازم نخلو ايماننا قوي. وقلت لكم بلي راه جاي رمضان وشعبان فيهم الدعاء مستجاب، ادعوا لكل مريض ربي يشافيه البنات ان شاء الله، يا رب يا رب اللي راه مريض ربي يشافيه. قولوا امين البنات، قولوا امين. وشكرا لكم البنات، واستسمح مرة واحدة اخرى، استسمح والله العظيم راهي عندي حاله يعلم بها غير ربي سبحانه، راني حاسه هكا بواحد الغصة في قلبي يعلم بها ربي سبحانه. المهم البنات استسمح مرة واحدة اخرى، ان شاء الله.